وجوكاية من جديد. السلام عليكم. واحد بخيل، بخيل يا بخيل يا جلده. اوكي، واحد بخيل جدا راح الطبيب تحاليل، قال له دكتور ايش قد تاخذ على تحليل الادرار؟ قال له اخذ 50,000. قال له ليش؟ غالي. اصلا البركن الدكتور ياخذ 25 والبوله عالية. هذا اب اجى لبته حكت ساعة كاملة بالتليفون، قالها مو عوايدك حبيبتي، شو كل مرة تظلين 4 ساعات؟ قالت له بابا مو الرقم غلط. انه حتى عندنا بالفواتح، بالفاتحة هم يكنكون. هسه قام لازم يموت واحد يجيب واي فاي ويتشادر والجماعة يكنكون. هذا واحد كل شيء ما يفتهم، مصادق له وحده خبيرة بالموبايل، فقالت له نروح لل coffee shop. Coffee shop ما مر عليه، بس يخجل ما يقولها، يقولها ما اعرف. قال هي نروح، راح وياها بقلبه يقول coffee shop، ما تقول قهوة الا coffee shop. اجى ال boy قالت له عندكم تكنيك على الواي فاي؟ قال هي عندنا. قالت له بس جيب لي. قال له وانت؟ قال له ها. قال له ايش تريد؟ قال له مثلها بس شكر قليل. يابا هذا الساحر راح ادفع له فلوس بس على مود يقلب لي هذا اي شيء، يقلبه كنتور، يقلبه ثلاجه، يحوله منا ما يقعد قبالهن. هاني شو صفقة ساحرنا. تقدر تحول بالسحر هذا البطل يمي؟ يابا هسه واحد منهن، بس واحد، بس اشوفه اتاكد منه حقيقي. راح اجيب وياي سطله الحلقة الجاية. شكرا يا هاني شو ذكرتوني بهذا ابو التحاليل. واحد ابو تحاليل، طبيب مال تحاليل، ماتت امه يصيح تحاليلي يمه، يمه تحاليلي تحاليلي، بس جيبوا لي ذاك اليوم. كذابيات طلعن بهن سوس. واحد سمين كلش، يعني هو عايش بقرية ويضرب كله تشريب. راح للطبيب قال له دكتور اريد اخفف وزن. قال له مو حالتك يعني قال له شو يراد لها؟ قل لي. قال له يراد لها عزيمة. قال له باكر معزوم على خرفان اثنين مع شو. نسمع من الفرقة، بس خلنا نسالهم. اقول لك تعرفون كاظم جوده؟ يعني هو انا ما اعرف اصلا. فد فاصل موسيقى. اكو شايب كبير بالعمر، طبعا شايب كبير بالعمر، اكو شايب صغير بالعمر. شنو هالذكاء؟ شايب دور واحد يريد يضربه ابره ما لقى، فسحب السرنجه بيده قال اخ على كيفني. ادري يعني شنو الغاز ما يوصلكم؟ ضحكت فدوى لله صفقة. راح نحاول بعد، بلكي يا مغير غيرهم. هذا واحد يصلح بوريات، فراح البيت طبيب، خلص له البوريات قال له اريد 180,000. قال له هاي شنو؟ قال له بابا أنا طبيب ما آخذ هذا الأجر. قال له ولا أنا ما آخذه من كنت طبيب. أحلى جوكاية. ها حسين فهمي، هسه لا شفتهم. آمين. باي.